تريد التخلص من السعال في 3 أيام؟ إليك هذه الوصفة السحرية التي تعمل على علاج الكحة والسعال وتطرد البلغم وتوسع الشعب الهوائية. خلال 3 أيام فقط ستتخلص نهائيا من الكحة وترتاح. لعمل الوصفة سنحتاج للكمون المطحون. سنحتاج منه مقدار 2 ملعقة من الكمون، وها هي الملعقة الثانية. الكمون رائع جدا بحيث يحتوي على عناصر مطهرة وطاردة للبلغم، كما أنه يخفف السعال ونزلات البرد. أما المكون الثاني وهو زيت الزيتون، سنضيف منه أيضا مقدار 2 ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون. هي الأخرى رائعة جدا بحيث تعمل على تهدئة السعال وأيضا مضادة للالتهابات. أضف إلى ذلك أنها تخرج البلغم وتوسع الشعب الهوائية. إذن سنخلط الكل جيدا حتى نحصل على خليط متجانس. إذن ها هو الخليط. ثم نضع المكونين في حمام مائي، أي سنضع في كسرولة الماء ونضع الوعاء وسط هذا الماء حتى يسخن ونستخرج مكونات الكمون وتصير دائبة في الزيت. سنتركها حتى تسخن جيدا مع التحريك طبعا. وها هو الخليط، لاحظوا كيف أصبح بما أنه دافئ سيصير خفيف. بالنسبة لطريقة استعمال هذه الوصفة الفعالة في التخلص من السعال والكحة، سنأخذ مقدار ملعقة مرة صباحا وأخرى مساء، وعندما تنتهون من الخلطة يمكنكم معاودة تحضيرها. سنستمر في أخذ هذه الخلطة 3 أيام وستلاحظون الفرق من الاستعمالين الأولين، يعني من اليوم الأول ستلاحظون أن الكحة قد بدأت تخف وستشعرون بتحسن كبير وتلمسون الفرق بأنفسكم. هي وصفة فعالة جدا. إن أردتم أيضا رفع فعاليتها يمكنكم إضافة القليل من العسل إليها، هو الآخر رائع جدا ويعمل على تخليصنا من السعال والكحة، بالإضافة إلى أنه طارد للبلغم وأيضا يوسع الشعب الهوائية. إن كان لديكم أي استفسار اتركوا تعليق أسفل الفيديو، وشكرا على المشاهدة.